قدر الله وما شاء فعل، الحمد لله رب العالمين. الساعة 4 وبحدود ال 17 18 دقيقة حسينا بهزة قوية كثير كثير. طبعا نحن اجتنا هزات قبل هالمرة، لكن ما هي مثل هالهزة نهائيا. تراوحت ما بين ال 25 لل 30 ثانية، بعد منا اجت هزة ارتدادية مدتها شيء 10 ل 12 ثانية، بعدين اجت هزة ثالثة كمان مدتها شيء 10 ثواني. طبعا مثلنا مثل كل الناس نزلنا على الشوارع، الحمد لله رب العالمين البناء ما سقط فينا، يعني الله سلم. والتجأنا بعدين الساعة 12:30 كمان الظهر صارت عندنا هزة ثانية، انتقلت أنا لبيت حماي، بيت أرضي، كمان صار هزة كثير عنيفة جدا، فقررنا نجي لهون على الخيمة عند القنصلية الإيرانية. والحمد لله رب العالمين الشباب كتر الله خيرهم ما قصروا نهائيا معنا. يعني والله نزلنا من وصار هزة قوية، أول هزة الساعة 4 الصبح نزلنا كلياتنا على الشوارع والناس كلها نزلت، وبعد ضلينا تحت المطر، وبعد شوي رجعت صارت هزة ورجعنا طلعنا على بيوتنا، رجع كمان رجعنا صار هزة، قمنا نزلنا قريب الساعة 12 الظهر، جينا على الحديقة واجوا هون في شباب قال في خيمة موجودة، تفضلوا هون أطفال، مشان معنا نحن أطفال طبعا.